سلام لي زامي في لا سويت ديال الكور ديالنا ديال الموديول الماناجمنت وغادي نكملو هاد المرة شابيتر 3 لونتربريز اي سون انفيرونمون. الوغ لونتربريز عندها مجموعة من الأشياء اللي كتحيط بها واللي كتأثر عليها النشاط الاقتصادي ديالها، يا إما كيكون واحد التأثير اللي هو إيجابي كنسميوه opportunité، ولا كيكون واحد التأثير على لونتربريز كيكون سلبي واللي هنايا كيعطينا ان موناس. الوغ لونتربريز فاش كتكون عندها اون اوبورتونيتي كيخاصها تستافد منها، كيخاصها تبروفيتي ديال هاد لوبورتونيتي، بروفيتي دو لوبورتونيتي. وفاش كيكون عندنا ان موناس هنا خاصها يعني تاخد الحذر من لي ريسك اللي ممكن يتسببوا لونتربريز. الوغ عندنا بليزيور environnement اللي كيكونوا كيحيطوا ليا بلونتربريز. كاين باغ اكزومبل لونفيرونمون ديموغرافيك ديال الساكنه، كاين سوسيال اجتماعي، كاين ديال المنافسه، كاين ديال التكنولوجيا، كاين يعني بليزيور انفيرونمون اللي كيكون كيحيط بلونتربريز وكيكون كيأثر عليها وحتى هي كتكون كتأثر عليه، بحال لونفيرونمون ناتوريل كتكون حتى هي كتأثر على مثلا عندنا شي اوزين ولا شي حاجه اللي اندستريال دونك كتكون كتأثر ليا على لونفيرونمون ناتوريل اكسيتيرا. الوغ كاينين بليزيور انفيرونمون اللي كيأثروا ليا على لونتربريز وكتكون حتى هي كتأثر عليهم. كاين عندنا لو ماكرو انفيرونمون، هنايا الماكرو انفيرونمون ماشي ايكونومي، ماكرو انفيرونمون. الوغ لو ماكرو انفيرونمون شي حاجه اللي كتكون اون جلوبال، شي حاجه اللي اون جينيرال اللي انترناسيونال، كتكون لونفيرونمون الكبير الجلوبال اللي كيكون كيحيط ليا بلونتربريز، كيكون جامع ليطا، كيكون جامع لانترناسيونال اكسيتيرا. وبالنسبه للميكرو انفيرونمون هما هادوك لي زاجون لي بارتنير ديال لو سيركوي ايكونوميك اللي كيكونوا كيحيطوا قراب بروش من لونتربريز. الوغ كيكون فيهم الكليون، كيكون فيهم الفورنيسور اكسيتيرا. L'opportunité ou le menace. L'environnement dans son ensemble est source d'opportunités pour l'entreprise mais aussi de menaces. كيف ما قلنا باللي كاينين شي حاجات اللي كيأثروا بالإيجابي على l'entreprise وكاينين شي حاجات اللي كيأثروا بالسلبي على l'entreprise. Alors les opportunités هما les événements اللي كيكونوا favorables، يعني شي حاجات اللي كيطراو زوينين لونتربريز، بحال مثلا انها عندها واحد لوفرتور بوليتيك، عندها واحد لي ريدكسيون دامبو، عندها نوفو مارشي غراس ا اون بون كومباني كوميرسيال، عندها دي نوفو برودوي لي زعما كلاسيفيين اون نوفيل ريبوتاسيون اكسيتيرا. الوغ هنا كيكونوا دي زيفينمون اللي هما فافورابل مزيانين بالنسبه لونتربريز كيل فو سيزير، يعني هاد خاصنا نستافدوا منهم وخاصنا نحافظوا عليهم وخاصنا يعني حتى هما نزيدوا اننا نحسنوا. عندنا لي موناس العكس، سو سون لي زيفينمون ديفافورابل اللي كيوقعوا في لونتربريز، يعني شي حوايج اللي كاع مزوينين كيوقعوا في لونتربريز، بحال مثلا لو طو دانتيغي اللي كيتزاد، مثلا لا هوس دي بري، ان لي بري كيتزادوا، لا بريسيون فورت ديال لا كونكورونس المنافسه، لا بيس دو بوفوار داشا اكسيتيرا. الوغ هنا كيكونوا دي زيفينمون اللي هما ديفافورابل نيجاتيف كيل فو سافوار لي سورمونتي، يعني خاصنا نواجهوهم، خاصنا نعرفوا كيفاش نرياجيو معاهم باش نحاولوا لا ريدكسيون من لو ريسك على لونتربريز. الوغ لو ماناجر هنا خاصو يعرف كيفاش خاصو يعرف لونفيرونمون، اولا يعرف مزيان لونفيرونمون ديال لونتربريز ديالو باش انه يعرف يديستانغي كل ايفينمون، يعني فافورابل ديفافورابل، مزيان ليا لونتربريز ديالي او لا، باش نعرف تكون عندي اون بون رياكسيون لهادوك سوا لي زوبورتونيتي سوا لي موناس اللي كيكونوا بالنسبه للونتربريز ديالي. الوغ هنايا هاد الماناجر كيخدم على واحد لو شيما اللي كيجمع ليه هاد لي زوبورتونيتي وهاد لي موناس
اوكي. هاد اوبورتونيتي وهاد مناص كنقولوهم على واحد ليفينمون اللي كيطرا فاش كيكون في الماكرو انفيرونمون بالنسبه لونتربريز، كتكون شي حاجه اللي ماكرو انفيرونمون. ماكرو هنايا كنقولوا واش اوبورتونيتي الا كانت فافورابل ولا مناص الا كانت ديفافورابل. الا كنا كنخدموا في الميكرو يعني في لونفيرونمون ميكرو انفيرونمون، هنا كنكونوا كنهضروا على لا فورس اولا الفيبليس. OK? Soit هذيك l'entreprise عندها une force ou là soit une faiblesse. Alors هاد le schéma اللي سميتو SWOT او لا هادي بالانجلي بالفرنسي FOM يعني force faiblesse opportunité menace كيكون كيجمع ليا هاد لي 4 كا بالنسبه للونتربريز، بالنسبه لي زيفينمون اللي كيطراو عند لونتربريز باش كندير لهم اون كلاسيفيكاسيون في هاد الشيما. كتكون سو فورم de cette représentation. Alors, opportunité, menace, force, faiblesse. هنا فين نديرو une classification des événements soit إلا كانوا favorables. alors إلا كان في الماكرو راه كنحطوه في l'opportunité، كانت في الميكرو راه كنحطوها une force. إلا كان un événement اللي هو défavorable شي حاجة اللي négative، إلا كانت في الماكرو راه menace، إلا كانت في الميكرو راه كتكون faiblesse. اوكي او لا تو سامبلومون الا كانت شي حاجه اللي هي انترن وفافورابل راه اوبورتونيتي. اكسترن باردون اكسترن شي حاجه اللي خارج لونتربريز، شي حاجه اللي كانت لداخل ديال لونتربريز اون فورس اون ان ايفينمون اللي هو بوزيتيف وانترن في لونتربريز راه سي اون فورس. وإلا كانت ان ايفينمون ولا ان élément اللي هو défavorable وكان interne de l'entreprise راه سي كيكون menace، وإلا كان inter في l'entreprise كيكون une faiblesse. alors le macro environnement كاين واحد لو موديل كيتسمى البيستل، يعني هي لابريفياسيون ديال هاد لي البوليتيك ايكونوميك سوسيال، يعني بي ديال بوليتيك ايكونوميك سوسيال تكنولوجيك ايكولوجيك اي ليجيسلاتيف. هنا شنو كنعنيو بشاك انفيرونمون. الوغ الانفيرونمون البوليتيك هو اللي كيكون كيتاخد القرارات، كيكونوا القرارات كيتاخدوا من طرف الحكومه أولا كيتاخدوا القرارات أن مجموعة من آراء ديال الدول كيكونوا توافق ما بين هاد الآراء ديال الدول وكيتاخدوا هادوك القرارات. الوغ هادشي علاش هنا كيتسمى هادشي ماكرو انفيرونمون، يعني شي حاجة كتكون انترناسيونال، كتكون شي حاجة باغ لو غوفرنمون ولا ليطا. الحاجة الثانية عندنا ليكونوميك. الوغ هنا ليكونوميك كيكون عندي كتكون متمثله ليا في مجموع المتغيرات ولا مجموع العوامل اللي كتكون كتاثر ليا على القدره الشرائيه ديالي، وكذلك على لي ديبونس، على النفقات اللي كيكونوا في سوا في لا كونسوماسيون ديال لي كليون لي سالاري لي زومبلويي اكسيتيرا، سوا على لي فورنيسور ديال هذيك لونتربريز. اوكي. سوسيال كيكون لي كاركتيرستيك يعني المتميزات ديال الساكنه، لا طاي، لاج، لي سالير، با مال دو شوز يعني ما بين المميزات ديال الساكنه. تكنولوجيك اي حاجه متعلقه بالتكنولوجيا، التجدد ديالها، بالتطور ديال الديفلوبمون تكنولوجيك. ايكولوجيك كيكون اون ريلاسيون ليي افيك لي ريسورس ناتوريل اللي كتكون كتاثر ليا على النشاط الاقتصادي ديال لونتربريز ديالي. وبالنسبه ليجيسلاتيف يعني شي حاجه اللي بوليتيك، اللي سياسيه، شي حاجه اللي كتكون تشريعيه قانونيه كتاثر ليا حتى هي وكتحدد ليا الانشطه اللي ممكن ندير انني في لونتربريز ديالي، اي حتى على لي زانديفيدو ديال هذيك لونتربريز حتى هما كيكونوا في واحد الاطار اللي هو قانوني، واحد الاطار اللي هو تشريعي. الوغ هذا هو لونفيرونمون ديال اون جينيرال، هو هذا لونفيرونمون ديال لونتربريز. خاصني نعرف الميكرو انفيرونمون الماكرو انفيرونمون. فاش نعرف الميكرو انفيرونمون شي حاجه اللي بروش، شي حاجه اللي قريبه لونتربريز، شي حاجه اللي يعني ما بعيداش عليها، لي كليون ديالها، الفورنيسور ديالها، الناس اللي كتعامل معاهم،
يعني اي حاجه اللي هي قريبه منها. فاش كنهضر على الماكرو ايكونوميك كنهضر على شي حاجه اللي بلو جلوبال، شي حاجه اللي بلو جينيرال، شي حاجه اللي بلو ناسيونال اي اوسي انترناسيونال. خاصني عاوتاني نعرف باللي l'environnement qui influence ليا l'entreprise ديالها كيأثر عليها soit par des choses اللي هما favorables positive soit le contraire soit des choses اللي هما défavorables des choses اللي هما négative. alors فاش كتكون عندي كنهضر على شي حاجه اللي لداخل ديال l'entreprise راه كنكون هنا كنهضر soit على la force soit على الفيبليس، شي حاجه اللي داخل l'interne de l'entreprise. فاش كنكون كنهضر على l'externe de l'entreprise على الماكرو على شي حاجه اللي بعيده شي حاجه اللي externe دونك هنا كنكون كنهضر على ال على على لوبورتونيتي والموناس. دونك هنا خاصني نعرف السووت ديال شاك انتربريز يعطيني شي كا ديال شي انتربريز. عندنا واحد الوحدين في التقديم ممكن نشوفوهم، ممكن ندير شي فيديو عليهم نشوفوا هذاك لو كا، نشوفوا الكوريكسيون ديالو كيفاش كنكلاسيفي هذوك لي زيفينمون ديال اون انتربريز في السووت اللي كيطلبوا مني. الوغ الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير فيها شابيتر 4 اللي غادي تكون لي ستركتور دو لونتربريز، البنيات ديال لونتربريز، الهيكله ديال لونتربريز والانواع ديالها. كل انتربريز كيفاش كتكون البنيه ديالها لا ستركتور ديالها.